آدم وليد صغير عمره 9 سنين، يسكن في حومة هادية، معروف بالهدوء متاعه. برشا الناس تقول عليه وليد ساكت برشا، وهو في الحقيقة كان ديما يفكر برشا ويحس بحاجات أكثر من غيره. في المدرسة كان يقعد في الطاولة الأخرى يركز في الدرس، أما قليل الكلام. صحابه يلعبوا يضحكوا وهو يتفرج من بعيد يتمنى يكون كيفهم، أما الحشمة توقفوا. نهار من نهارات المعلم دخل القسم وقال: اليوم باش نبدلو الروتين، كل واحد باش يحكي على حاجة يحبها برشا. صغار فرحوا، واحد قال نحب نولي لاعب كورة، الآخر قال نحب التلفزة والكوميكات. وصل للدور الآدم، وقف شوية متردد، قلبه دق وصوته يطلع بشوية: أنا نحب نعاون الناس. القسم سكت لحظة، وبعد شوية من الصغار ضحكوا وقالوا: شنو الحكاية؟ آدم حس بقلبه يعصر، قعد في بلاصته وهو مطبس راسه. بعد القراية وهو راجع للدار شاف رجل كبير في العمر، عصاته في يده وقفة رزينة في اليد الأخرى، يحاول باش يقص الكياس، ولكن الناس تتعدى وما يحب حد يقف. آدم قرب وقال له بأدب: عمي تحب نعاونك؟ رجل تبسم وقال له: ربي يرضى عليك يا وليدي، راني تعبت وأنا نستنى. شد آدم القفة وعداه من الكياس. راجل قال له كلمة ما ينساوهاش: الكلام الباهي والفعل الخير ما يضيعوش. آدم كمل طريقه وهو يحس بحاجة دافية في قلبه. ومن نهارها ولا آدم كل يوم يحاول يعمل حاجة باهية. في القسم يعاون أصحابه اللي ما فهمش المسألة، وفي الحومة يلعب مع الصغار وما يخليش حد يتغشش. في الدار يعاون أمه من غير ما تطلب. نهار صاحبه سامي كان حزين برشا، ما نجحش في الامتحان. آدم قرب له وقال له: مش مشكلة، راجعوا بعضنا وتنجح المرة الجاية. سامي تبسم وقال: يعطيك الصحة يا آدم. المعلم لاحظ اللي القسم تبدل، الضحك ولا أكثر، العياط تنقص، والصغار ولات تحب تعاون بعضها. وقف المعلم نهار وقال قدام القسم: تحبوا تعرفوا علاش القسم ولا هكا؟ خاطر آدم علمنا اللي الخير بالكلام والفعل. صغار صفقوا، فما اللي جاء اعتذر لآدم. آدم رجع فرحان للدار وقال لأمه: يا أمي أنا اليوم حسيت روحي قوي، ما نجمتش نتغلب، أما راني نحب نعاون. أمه عنقته وقالت له: هذا هو السر يا وليدي. هكا آدم تعلم وعلم الناس إن القوة مش في الصوت العالي ولا في الضحك على غيرك، القوة في الكلمة الباهية، وفي اليد اللي تعاون، وفي القلب اللي يحس بالآخرين. العبرة من الحكاية: أعمل الخير ولو بكلمة، راهو يرجع لك فرحة، والكلمة الطيبة نجم تبدل حياتك. تصبحوا على خير ونتقابلوا في فيديو جديد مع حكاية وعبرة جديدة. كان عجبكم الفيديو ما تنسيوش باش تدعموني في الاشتراك في القناة، وتعملي برشا لايكات وكومنتات، وتعطيني رايكم خاطر رايكم يهمني. بسلامة.